سلام حبيبتي، كنتمنى دائما تكونوا في احسن حال. اليوم غنقدم لكم وصفه مغربيه اللي هي اللحم محمر باللوز والبرقوق بامتياز مع كل اسراره، والنتيجه رائعه يا سلام. بالنسبه للمقادير غناخذ واحد هامطه مسيره صغيره كنقسموها على جوج، النص ديالها كنخليه صحيح والنص ديالها كنقطعو دويمات صغار. عندي معلقه كبيره مع امراش ديال السمن اللي كنا خضرناه شحال هادي في القناه نورسين، راه كاين الفيديو ديالو. عندنا قليل ديال الزعفران شعره، الا ما عندك سيداتي تقدري ديري الدويمه. عندنا 4 ديال الضروسه ديال الثومه محكوكه، يعني كتجيك معلقه صغيره امره ديال الثومه. عندنا الكمون البلدي سخناه شويه، عندنا بصيله محكوكه في الجهه الغليظه ديال الحكاكه، عندنا كذلك القليل من الملح، عندنا الخرقوم البلدي، عندنا البزر الاسود، عندنا سكينجبير، واهم شيء عندنا 1.5 كيلو ديال اللحم الغنمي. من بعد فاش خلطنا العطريه مزيان، الا كنتي دايره الضويمات بلا ما ديري الملحه سيداتي، ولا كنتي دايره الزعفران شعره بوحدو ديري الملحه، وما كنديرش فيها الماء، وما كنكثرش العطريه باش ما كيجيناش اللحم مر. كنشدو بحال هكا اللحم صافي، كنبقاو نديرو ليه العطريه. مذاق العطريه في اللحم هكا بهذه الطريقه كيبقى مذاق اللحم ومذاق العطريه وكيجي لذيذ وما ما كيقهمش بسرعه. جربي سيداتي وانتي غادي تعرفي. هاد الخلطه هادي راه خلطه سريه، راه كتجي غزاله من اروع ما يكون. يمكن لك غير ربع ساعه طيبيه وكيجي لذيذ وكيجي شارب. هاد العطريه كديريش فيها سيداتي الماء نهائيا، هاد العطريه. وديك البصله درناها في الاول كتطلق المذاق في اللحم، كتحيد لنا الزفوريه ديال اللحم. صافي كنغشيوه بالسلوفان، نخليوه واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه كنطيبوه بلا ما نبيتوه ليله كامله. كيجي من اروع ما يكون. بعد ما ترقد اللحم ربع ساعه كندير واحد المعلقه صغيره ديال الزيت نباتيه، كنحيدو السلوفان صافي نستفو الكوكوط فيها اللحم.
كنديروه يتقلى شويه على النار. من بعد ما كيتقلى لينا اللحم شويه كنضيف عليه 3 الورقات ديال سيدنا موسى وكاس ديال العنبه ديال الماء نخويه في الجنب، ونسد عليه الكوكوس ونخليه لمده ديال تقريبا ساعه. بعد ما طابتها كتجي معلكه. بغيتي سيداتي تزيدي ليدام، راه فيها ليدام خاتر، بغيتي تزيدي شويه زيت البلديه كتزيديها من الفوق وترديها غير تغلى غير شويه، تشد فيها شويه السخونيه وتحيديها ونديروها في طبق التقديم ان شاء الله. اللوز منين طاب شفناه في هذا طبق التقديم، حيت كاين اللي ما كيبغيش اللوز مشتت فوق اللحم والمرقه كيفزك باش كيبقى لنا مقرمش. كنديروا له هذه الطريقه هذه، نديرو هكايا جنجلان. كيبقى مده طويله اللوز نقدروا نديروه في الكونجيلاتور. الا بغيتي تعرفي الطريقه ديال اللوز والبرقوق دخلي الفيديو في قناه نورسين غادي تلقاي. نمشي بنفس الطريقه، باغا ندير هذا اللوز مقلي مطحون. من بعد ما استفت اللوز المقلي والبرقوق المعسل في طبق التقديم، نتوما كي كتشوفوا الشكل ديالو كيجي من اروع ما يكون. دابا ها هي اللحمه ديالنا وجدات وغنحطها في طبق التقديم. السر الثالث ديالها هو ان اللحم المحمره ما كنديروهاش في الفران، الا درناها في الفران كتجي يابسه ما كتقدريش تاكليها. السر ديالها هو كطيب في الكوكوس وتنقصي عليها مزيان حتى كتجي هاريه وكتجي طايبه. وباش كنعرفوها بلي طابت حتى كنشمو فيها ريحه الحراق. كوني ناقصه عليها البوطه مزيان، ملي كتجي ساعد المكانه راه كتشمي ديك ريحه الحراق في الكوكوس، كتطفي عليها كتلقايها واقفه ما فيهاش حس الماء. بالنسبه لهاد التأسيله ديال البرقوق، هاد الليدام ديالها الكي اللي كيبغي هكايا كديريها كتجي غزاله. اللي كيبغي الحلاوه فوق اللحم كتجي زوينه. انا ما درتهاش فوق اللحم كامل، كاين اللي ما يبغيش الحلاوه. من بعد ما ساليت الزين ديال الطبق النهائي كي كتشوفوا درت اللحم استفتو والمريقه ديالو خاتره درتها فوق من اللحم وفي الجنيبات ديالو، وحطيت فوق منه طبسيل صغر منه فيه البرقوق معسل مرمد في جنجلان والنص ديالو مرمد في اللوز كومكاسي، ووسط منه اللوز صحيح مقلي في الزيت. هذا هو الطبق المغربي الاصيل اللي كنتشرفوا فيه مع كل اسراره وبالصحه والراحه. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش حبيباتي ديروا سبسكرايب ولايك وشير لا فيديو مع دي كومونتير زوينين ديالكم.